وهيج صارت شوكولاتة. ان شاء الله تكون عجبتكم. هلو حبيباتي، اليوم طبعا راح نسوي كيكة. راح تسوين؟ راح اسوي كيكة. وليس نسوي. راح اسوي. مرحبا حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ عساكم يا رب بخير. اليوم ليوء قررت تسوي كيكايه بالشوكولاته، فجهزت كل شيء قبل لا تبدي تصور، وقالت تعي وياي خاف احتاج مساعده. ساعدتها بالمقادير وهي هسه راح تشتغلها. هي مشتغلتها قبل ترى، حتى على القناه موجوده، بس كانت بدون كاكاو، مو؟ اي، كانت حيل سادة وزينة، وحطينا فوقها چلك. بالضبط، چلك يعني فراوله. هالمره راح نسويها بالكاكاو، فخلي ليوء تشتغلها وياك. هسه طبعا اول شي راح نحط ثلاث بيضات هن وصفارهن والشكر، وهذا شنو؟ فانيليا. وفانيليا. بس كل شيء بحرارة الغرفة بنات. مو بس بنات. مهم. انت تقولين. خلي على جهة ناخذها منك، ماكو مشكلة. نحط الشكر. طيني يا منها. نحط الفانيليا. فانيليا شو اسمه واحد. ايش قد حطيت فانيليا؟ فانيليا ظرف واحد. ظرف واحد. هسه راح نخلط. تقدرون تخلطونه بالخلاط اذا حبيتوا، تريدون بايدكم بكيفكم. ليو اليوم حابه كلها بايدك تسويها لو بالخلاط؟ حابه بايد، وهذا ليش؟ والله كمليها عادي كلها بايدك. احنا طبعا محضرين الخلاط، شوفوا بنات انا محضرت لها الخلاط، بس هي ما رادت يعني اليوم تشتغل بالخلاط. حقت خليها على كافي؟ راحتها. لا، الخلط بالايد يريد له هوايه وقت. لا، هي جيب انا اساعدك لا لا، شوي. تعال نسوي. بس قولي لي شو وقت اوقف؟ هوايه تظلين. ايش قد يصير؟ شلون يصير؟ اللي يغير لونه؟ لون الشكر. شلون لا، يصير؟ يصير لونه هيك على بياض، يعني هاي صار زين. بس اذا هيك لا ما راح يصير. خلينا نشوف والله كيكاية ليوء اليدوية شلون راح تطلع. كفت ردانها، شالت قذلته، بالعادة مشي قذلته. خل اساعدك شوي ما حبيبتي. تعبت تاخذيها. انا خلاص اسوي. طبعا مو قد سريعة وانا قد بطيئة. انا لو علي ما اخلط والله ليوء هيك. كان خليت الخلاط وقضيت الشغلة. بس هاي لو عليك. بس بعدين تركت هذا عادي، خلينا نكمل بيه ماكو مشكلة. يلا. خلينا نكمل اغاني. احسن مثل لازم أنا. اتجاه واحد. سوي. يعني انا خلطت هيك لازم تظلين تخلطين هيك. يلا. قام يغير. إيه. كل ما تخلطينه زايد كل ما لونه يغير. وطبعا حضرنا القالب وخلينا له زبده، خليت له شويه طحين، وشغلت عندي الفرن على ال 150 بس من تحت. هاي قد كافي؟ شو لا بعد يراد لها. هاي يراد لها عضلات ودين. شفتي يعني ليش الخلاط مفيد اكثر؟ والله احس صارت حمراء. هسه راح نضيف يا بنات الخل. لا انا اضيف، انا اضيف. والله يلا ضيف خل ابيض، هذا خاشوقه واحده حتى ما يصير زفر عندكم بالبيض. وهاش لا اضيف ويا رشه الملح. وزيت؟ لازم حتى تعادلين الحلابي. خطبكم اني؟ ها؟ خطبكم اني؟ والله ما نقول لا. هسه نحط ملح، ايش قد ملح؟ هاي رشه صغيره. تمام، رشه صغيره من الملح. واب راح يساعدنا الخلط. إيه، لان احنا اليوم احنا يعني خليها. ما ادري غير احنا متعودين اليوم حبايبي فوت. متعودين اليوم نريد نخلط بالخلاط، نريد نشوف الكيكه اذا بدون خلاط شو راح تطلع. ثلاثه راح يشتغلون بكيكايه واحده. جهه واحده؟ اي جهه واحده. لا انا بس. ما مبين. يعني. شو نسوي اذا انت طويل يا ربي؟ انا ليو على قدنا طولنا. هسه. هسه يلا يبين. رفعنا لك الكاميرا. خلط خلط حيل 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 سريع. راح نطلع الدهن اليوم البينا كله. ضيفي له الزيت وخلي اخوك يخلط. تمام. هسه راح نضيف الزيت، ما بين. ما يخالف، راح اضيف الزيت. كله؟ كله. تسوي كذي. لازم. ما سويت. ترى ما كمل. ليس قبل. ها شنو هاي ماما؟ ها ماما. زيت النوم؟ لا هذا مي. نعم هذا مي. مي بالكيكة؟ هاي حتى اي من نخلي شو اسمه؟ شكرا. الطحين والكاكاو والبيكنج باودر، بعدين اذا احتاج حتى نضيف له سوائل. ما كافي؟ بلا كافي، ها هي. تمام، شكرا. عاشت ايدك، هلا. شكرا شكرا. ما تحطون هنا؟ هسه عاد راح ننزله على طول ليوه. هسه خلي الطحين. كله؟ اي، خلي الطحين كله والكاكاو كله وال baking powder. انا لازم هاي. تمام. طحين، خلينا كوبين طحين، ثلاث بيضات وكوب شكر، ثلاث ارباع الكوب زيت، وظرف baking powder، وظرف فانيليا، وربع كوب من الكاكاو، يعني ملعقتين كبار. والها شنو؟ baking powder؟ وظرف واحد من ال baking powder. أحطه؟ اي، حطيه. راح نخلط، اذا احتاجت نضيف له سوائل، يا حليب يا مي، كيفكم. صارت حطش. تريدين اجيب شيء عليك الكاميرا؟ والله ايش حط بين ايدي بس. تمام. ما ها تعال، بسم الله. هالمرة على كيفش، لأن بيس شو اسمه طحين، حتى ما يطشر على الكاونتر. هالمرة أنا مو على مودك، بس حتى أنا ما ظل أنظف. شفتي؟ شايفيني؟ هسه أنت تشتغلين، راح أضيف لك شوية مي. اي ما جفلت. يلا، شوية مي، وهي بعدها مستمرة بالخلط. حسوي هيك والله على آخر حل. طيب عشان والله يصير. خل بس أشوف حبيبتي. أي. أم اليوم متدمجة. بعد يحتاج له، لأنه الكاكاو دائما يخلي السوائل، العفو، الطحين بسرعة يثخن، بس يتفاعل ونسويه. يلا بعد. جيبي ال spatula، روحي الحمراء. حمرا. اي الحمراء. خليت له ثلاث ارباع الكوب همين مي. راح اقول لكم المقادير: ثلاث ارباع الكوب مي، ثلاث ارباع الكوب زيت، كوب واحد من الشكر، كوبين من الطحين، ربع كوب من الكاكاو ما يعادل ملعقتين كبار، ظرف واحد baking powder، وظرف واحد فانيليا. انا خلي خطاني. مو حبيبتي، الكيك من ينخلط هيك لازم ها خلاص يروح للفرن. تمام، شوية أحب أخلط. بس خلي اتاكد، ها. تمام، مربك هاي. هذا هاي، عادة هاي. أكله. هاي. هذا فن. أحب شلون شعور. والله ما ادري هذا شلون تمام، يلا الشعور. اعطيني قالب هسه راح نحطهم. لا عاد خلينا نوخر هذا، ليش موخرته؟ انا ايش حسيتي من خطتين؟ هسه لازم نعلي لك اي. الكاميرا. انا ارجع اسوي ذني هيك لو مو أي. حاجة. لا، كيفك. هسه راح بنحط بها. انا هذا القالب صراحة ما عاجبني. نابشة. انا هاي قالب ابو الهيجي مفتوح. يكون بيه فراغ منه، دائما ما يعجبني. مو تدرين شنو ليوقع؟ ابي هيك طبيعة. انت اليوم راح تشتغلين بيها هاي الكيكاية، وباكر انا بكيكايتك هي هاي نفسها راح اسوي لهم بيها حلا، عرفتي؟ فهسه وخري حبيبتي. ما فهمت. خل بس احضر لك المكان هكذا، وراح اسحب لك هذا كله هيك حتى من تديري ديرين براحتك. يلا. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. هسه انا يعني حاجة عدلتي. يلا، مو لازم مشكلة، يجي يلا. علي. هسه عادي، عادي. راح نحط ايش قلت لكم اصلا شايد. إيه. هيك ادير لو من صفحة واحدة. كيفك، من صفحة واحدة عادي، ترى هو ينزل لحاله. بسم الله الرحمن الرحيم، سمي حبيبتي. دور. وطبعا تظل ساعة وخمس دقائق أو ساعة وعشر دقائق حبيبتي، لا تطشطشين منا ومنا. ما مطشحت. يعني قصدي تخلي يصير هذا من فوق، ترى يتشلب. نعبك. هسه هذا انظف لك انا الباقي. انا انظف الله عليك. يلا جيب انا الزم وانت نظفي. تمام. هيك مو؟ اي. احب شفتي هذا هيك. اي لا بدي. شيل القالب حبيبتي انت واخذي. لا يقع، خبيرة بالكيك. هي بالكيكة العادية خبيرة، بس اليوم بس قلت لها الكيكة بها كاكاو، كانت تقول يا أنا أحب الكاكاو، لا عاد هاي شو راح تسوي؟ انا عندنا كاكاو يسيح. لا. عقبه. عقبه. عشان ايش حطيته فوقه؟ واحدة، اثنين، يا ليش ما خليتينا ثلاثة. نسوي؟ خلاص هسه راح نوديها للفرن، ننتظر لحد ما تنشوي ونشوفكم شكلها النهائي. شوفوا حبايب، هذا الشكل، الكيكة هسه طلعناها من الفرن، بس لا يعني انه الكيكة حارة، أنا ما أخليها تقلبها وهي حارة، أخاف عليها، فأنا راح أقلب. أي، فأنا حقلب لكم إياها ولحد ما تبرد شوية، تجعد ليوقة تقصها وياكم. أحا ولو حار بس يلا ما يخالف، تستاهلون. وشوفوا جمال الكيكة، لا خلاط ولا أي شيء، ومثل ما شفتوا صارت عندنا بهذا الشكل الجميل، وريحتها باع بنات. ريحتها تجنن وسفنجية تخبط، بس خلي شوية تهدأ، يعني نخليها لحد ما تبرد عندنا شوية. يلا اجي اشوف لكم، او هي تجي تشوف لكم مو اني، تجي تشوف لكم شكلها من الداخل حتى تشوفون ان هي ما عجنت. وشوفوا حبايبي ارتفاعها، تلاحظون اكثر من 4 اصابع، ما شاء الله، صلى على رسول الله. هسه طبعا خلصنا كيكتنا وهيك صارت شوكولاتة. ان شاء الله تكون عجبتكم. هي ان شاء الله عجبتني اني والله، انت هسه عجبتكم بالشكل، انا لازم الطعم. خليني اجربها. معون يمك. بسم الله الرحمن الرحيم. بدي عادي كليها بديك. لا خربان. واتسون. شكيف؟ للاخير قصيها. اي حتى بس تتأكدين. ايوه شيليها. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفي ما قصيتيها للاخير. يلا مو مشكله مو مشكله، لان انت ما قصيتيها للاخير. شكلها من الداخل. خل اقص لكم هاي بنات حتى لا عبالكم معجنه او شيء، بس هي ما عرفت تقصها. باعوا اسفنجيه وتجنن وهشه هشه هشه. شكلها حجربها بس حارة حيل. اي هاك كلي هاي نفسهم. خليها. اي هاي صدق اصغر. ما اقدر اكلها. يلا آس. انا ليش رحت؟ اي يلا نجربها. والله العظيم مثل اشتريها بالمدرسة. بس يراد لها تدرين شنو هاي اذا فوقها صوص شوكولاتة قلت لك تجنن. انت تخلينا وياها. اذا اقول لهم شغلة. لا انا راح تدرين شو اسوي باكر. هي انت مو تحبين هاي اسوي لكم اياها الكيكه بالصوصات، باكر اسوي لك بيهن، انت مسويه الكيكه وانا عليها اسوي الصوصات. اكو كيكه قالب تاخذوها هيك بالخشقه، شلون جا تاكلون مثلا روبه تاكلوها هيك بالخشقه، هي الكيكه تحطون بيها من هاي، تحطون بيها الشوكولاته والخلطه مالتها كلش طيبه. راح اشوفها على قناه ماما الحياه. اي من نزلها؟ الحياه حلوه مع ام صهيب، بس من تنزلها مطبخ ام صهيب. مطبخ ام صهيب والحياه حلوه مع ام صهيب. سويت دعم. انا سويت دعم لو هي اصلا شربت. يلا ماكو مشكله. بس هن بنات هاي الكيكه اللي سوتها ليوء اليوم، باكر ان شاء الله باذن الله تعالى حسوي بيها اني كيكه تكون بارده، يعني الكيكه على ليا وانا عليها باقي الصوصات وغيرها. وهم بقناتي راح اخلي، ما شايفين ليا راح اخليهم رابط قناتها حتى يفوتون يشوفون طريقه الكيكه. في هذا كان الفيديو لليوم ان شاء الله. بس ما قلت لهم كيكه طيبه مو طيبه؟ قلتي نفسي اكلها بالمدرسه. والله طيبة. يعني مقاديرها مضبوطه مضبوطه. فهذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. احبكم هوايه. Bye bye. Bye bye.